الحقوني الحقوني الحقوني. انا شلت الشقة ومش عارفة ارجعها تاني زي ما كانت. كل مرة اشيلها وافضل واقفة كده اتفرج عليها واقول لها انت هترجعي زي ما كنتي تاني ازاي؟ مش عارفة ايه اللي انا بعمله في نفسي ده بصراحة. والمشكلة ان انا لازم ارجعها عشان عندنا درس بكرة. درس بكرة. شلتها كلها قلبت الدنيا. ده مروان قاعد ملناش دعوة بيه. قلبنا كل حاجة مقلوبة. ومش عارفة هترجع تاني ازاي. ادعولي ارجعها ادعولي. الدنيا بقت مطربقة على الاخر. على الاخر. فين انا مش عارفة. شايفين المنظر؟ وهنا حصلت كارثة. انا كلت. ولما باكل ما بقدرش اقوم اعمل حاجة. شايفين شكلها يفتح النفس على الاخر. وهنا نبذة عن ابني اللي عنده لا مبالاة ولا احساس بالامتحانات. وقاعد بيلعب. لحظة. اوعى ما انت كده. تدعي ماما. ما انت تدعي قلت لي بصورك وانت ما عندكش دم وقاعد ما بتلعب. انت تدعي ما انت تدعي ها ما انت تدعي اوعى. ها اوعى انت مش قاعد بتلعب ما انت تدعي واكني ما عندكش درس بعد نص ساعة. وانا مالي. وابني التاني. شايفين اوضتهم. ادعولي. سرير مازن. سرير استاذ مروان. انا مش عارفه اخلص ده كله امتى بس يا واد يا بارد. وهنا بقى بعد ما خلصنا هبدأ لكم بقى ايه بالبلكونه. خلصت. خلصت ومش عارفه ازاي خلصت. كنت حاسه ان انا مش هعرف ارجعها تاني زي ما كانت. خصوصا ان انا قلت لكم لما باكل ما بقدرش اقوم اعمل حاجه بعد كده. بس الحمد لله. شاطره وشطوره وخلصت. بصوا بقى انا بحب بعد ما بخلص ترويقه اطفي النور كله. بس انا مرضتش طبعا اطفيه كله عشان ما كنتش هتشوفوا حاجه. وانور النور ده. اللمبه دي. ايه رايكم فيها؟ بتشتغل بلوتوث على فكره برضو. حلوه قوي. ده الصب طبعا اللي بيسليني وانا بروق. ما اقدرش استغنى عنه. ده غسيل هننشره دلوقتي مع بعضيتنا. كان كل حاجه على السرير حرفيا. انا ما كنتش عارفه انا ايه هيتحط فين. كان كل حاجه على كل حاجه. تعالوا بقى نشوف الأوضة التانية دي. نشوف ايه اللي اتجرى فيها. يا سلام. مش قلت لك اقعد على الأرض. ما هو كمان قاعد. ما سويت هذه منهم. وانت بس مروان قفل باب وشي. اشكرك يا مروان اشكرك. ناخد بقى الغسيل ونروح ننشره مع بعض. ايه رأيكم؟
جو التلج تلج تلج في البلكونه. ابويا واحد بيندى على ابوه، ملناش احنا دعوه. وقفل الباب في وشي وانا بصور لكم الاوضه، ما لحقتش اصور لكم بقيه الاوضه، تعبت فيها والله. كنت لسه بقى اصور لكم التسريحه بعد ما رصيتها، والشفونيره بعد ما حطيت عليها البلاي ستيشن بقى عدل، واللابات، وظبطت لهم كده الدراعات وظبطت لهم الدنيا، راح قافل الباب وما خلانيش اوريكم. خدت مني نص الوقت اوضتهم. اوضه الصبيان بقى اللي عنده صبيان عارف طبعا. بصراحه كنت مكسله انشر الغسيل، قلت خليه الصبح، كده كده احنا في الشتاء فريحته مش هتغير. بعد كده بقى اتشجعت لما قلت انشره وانا بكلمكم. هو للامانه انا ما عملتش الشقه كما يجب ان تكون، بس عملت فيها برضو مجهود والله. لازم نخلص امتحانات، لسه مروان هيبدأ من السبت، تالتة اعدادي لسه هتبدأ من السبت. قلت بقى اما اروق عشان اليومين اللي جايين دول طلوع ونزول. وطبعا مش هعمل حاجه في الشقه، لما بطلع ايام الامتحانات مش بعمل حاجه، حتى كمان بنجيب اكل جاهز اكترية الوقت. ولا اخفى عليكم شيئا، اكترية الوقت بناكل كشري جاهز. قلت بقى ايه اظبطها على قد ما اقدر عشان الايام اللي جايه مش هبقى فاضيه لها. هنيجي من الامتحان على رايهم في مصطلح لعبه ببجي بيقولوا مكمبرين. مكمبرين دي يعني مستخبيين، فاحنا بنيجي نلاقي المدرس كده مكمبر لنا عند باب البيت، بناخده في ايدينا واحنا طالعين. ده اللي بيجي في الوقت على طول في وقت الامتحان. في بقى غيرهم بيجوا بقى بعد الامتحان بتاعه 2 و3. وانا بصراحه بقى من النوع لما بنزل الشارع حتى لو نزلت قدام باب البيت وطلعت ما ببقاش عايزه اعمل حاجه. يا ترى فيكم حد زيي ولا عايزه تنزلوا وتطلعوا وتعملوا كل حاجه؟ لا انا لا، انا ينزل يقعد في البيت اعمل الحاجه، انما الحاجتين مع بعض لا بصراحه خالص. واحس اقسم بالله ان انا كنت بهد مش في الشارع كده عادي. يعني احنا لما بنروح النادي احنا رايحين عادي بالعربيه، انا برغي معاكم بقى معلش، احنا رايحين عادي بالعربيه النادي، انا مش تعبانه في حاجه، جوزي سايق وانا جنبي. اليوم اللي بنزل في النادي انا بجيب اكل جاهز وانا جايه، مش كشري بقى، لا كشري ده ايام الامتحانات بس، عشان انا مش قادره اقف اعمل اكل جاهز، بس عشان انا كنت في النادي. تقوليش بهد، انا قاعده على الكرسي اساسا من ساعه ما بدخل لحد ما بخرج. بس زي ما تقول كده تعود، واللي جوزها مدلعها تعمل اكتر من كده. هو بصراحه مطوعني ومهودني، بيقول هو نفسه بيشجعني على كده، بيقول لي انت هتيجي من بره لسه هتقفي تعملي اكل، انت قادره تعملي اكل؟ فانا بصراحه بتصلبط وبستعبط وبقول لا مش قادره، بس والله فعلا ما ببقاش قادره، ببقى فصلت.
هي قعدة الكرسي في الناس برضه والله العظيم متعبة، يعني مش جميلة. واحنا لازم ننزل النادي طول الوقت عشان عندنا كابتن مصر، كابتن مازن، كابتن المستقبل بيلعب كورة في النادي. فاللي هو اجباري لازم ننزل، ولو انا قلت في يوم انا مش عايزه انزل ما بيبقوش عايزين ينزلوا، فبضطر انزل. وانا وبيني وبينكم برضه ببقى عايزه انزل معاهم، بس عايزه متحايلوا عليا كده. دلوقتي جوزي يسمعني بقى وانا بقول كده، بعد كده ما يتحايلش عليا تاني، عشان عارف ان انا في الاخر هلبس وهنزل. انا بهزر، انا ما ببقاش عايزه انزل بجد عشان يتحايل عليا تاني. انت عايزه ايه واد انت؟ بتعملي كوباية شاي من حبيبتي؟ انا بقى حبيبتك ما بعملش شيء، انت مش خرجتني من اوضتك قبل ما اصورها؟ ايوه. دلوقتي بقت حبيبتك عشان عايز كوبايه شاي بعد ما طردني من الاوضه وقفل الباب. ايوه. انا مش حبيت حد، انا كرهتك. اه جاي عشان مصلحتك حبيبتي. لا والله. لا والله. بقول لك ايه، الترويقه دي طالبه كوبايه نسكافيه من ايدك. بشوف بقى الاستغلال. هيشرب معايا وانا قايله له انت ليك كوبايه نسكافيه واحده في اليوم، عشان هو اصلا غلط عليه، فانا بشربه كوبايه واحده في اليوم. ودلوقتي بقى استعبط وقال لي هشرب معاكي. طب اعمل على بال ما اخلص النشير، عشان النسكافيه، وهو ما بيشربش نسكافيه غير مره واحده في اليوم طري يعمل. انما لو كان شاي كان هيفضل يتحايل عليا من هنا للسنه الجايه عشان اعمله. حبيبتي بعد ما طردني. بصوا بقى يا جماعه، انا غاسله من كل فيلم اغنيه، تمام؟ ليه؟ عشان انا غاسله الملايات دي ونسيت دي. يعني انا غاسله الملايه بتاعت كيس المخده ده بتوع مروان ومازن ملايتين، ونسيت ده. وفي واحده تانية هوريها لكم يعني، وهي دي دي. انت بتصوري أنا عمال- روتينك اليومي؟ بصور وانا بنشر برغي. ادام انت طردتني من اوضتك بقول لهم ان انا بغسل المرايه وانسى المخدات. قصدك ان المخدة اللي عمالة عليها تبقى لها سنة؟ يا واد غبي، يعني انا غاسله الملايات ونسيت اغسل مخداتهم، فدلوقتي انا غاسله غسيل خلطبيطه عشان المخدات اللي انا نسيتها. ودي واحده كمان مين زيي بيغسل الملايات وينسى المخدات، او مش بينساها بتضيع منه في وسط الغسيل وبيفتكر نفسه ان هو غسيلها، وافضل ادور بقى عليهم وافتكرهم وقعوا مني، وفي الاخر الاقيهم هما في الغسيل اصلا لسه ما اتغسلوش. انت واقف معايا ليه دلوقتي؟ بونسك. واقف بتونسني؟ مش احنا متخانقين مع بعض من شويه؟ اه طب ايه اللي جاي؟ بونسك. بقى اللبرة جميل جدا. والنبي بالله عليكم قولوا لي، مش النسكافيه غلط عليه؟ عايزاكم تقولوا لي في الكومنتات عشان اوريه ان النسكافيه غلط عليه. غلط. غلط والله. بص هو ما كانش بيشرب نسكافيه وكان بيحب الشاي، انا كنت بشرب نسكافيه وكنت بشرب كتير قوي، وما كانش بيشرب. مره واحده بقى هو بيشرب نسكافيه كتير قوي قوي قوي، وانا بطلت كل حاجه، لان انا اساسا ولا بشرب ولا شاي ولا لبن ولا اي حاجه في الدنيا. حتى البيبسي اللي كنت بحبه بقيت بشربه كده، مش اللي انا حباه، يعني من كتر محايلتهم ان انا اشرب معاهم. وبطلت كل حاجه، ماليش في المشاريب نهائي ولا في الاكل من كده في الحق. بحب الشوكولاته قوي. فلقيته هو حب النسكافيه مره واحده، فبقيت هشتري النسكافيه واقول له لا انت ليك كيس واحد في اليوم عشان هو كده غلط عليك. بس انا رجعت للنسكافيه كده من حوالي اسبوع بس، والله بشرب هي كوبايه واحده في اليوم. بس النهارده استثناء، بكافئ نفسي بعد ما روقت هشرب الكوبايه التانية. فهو بقى بعد ما كان جاي يا حبيبتي اعملي لي الشاي، رجع في كلامه وقال لي خلاص هشرب معاكي. استثناء برضه مش مشكله، بس هو في الطبيعي غلط. ده بيوقف النمو على فكره، واللي بيشربوا على الريق غلط على المعده.
ليه بالظبط انا مش عارفه، بس هم قالوا لي كده وانا بقول لكم. طبق غطا المرتبه بتاع مازن. آه، مازن عامه لما بينام كل ما هو على السرير في الارض ملايه. غطا المرتبه المفتري، غطا المرتبه برضو بلاقيه على الارض. بطانيه، ممكن كيس المخده يتشال من المخده. بصوا مازن صعب اوي في نومه. كل ما هو على السرير في الارض والله حرفيا. غطى المرتبة لقيت نصه في الأرض، غطى المرتبة اللي داخل تحت المرتبة. فأنا قلت لهم تدخلوا تقعدوا في أوضتكم في الأرض، دخلت لقيت كل واحد قاعد على السرير. أنا دلوقتي مش هين عليا نيمهم والله. هصحى من النوم ألاقي أبوك عند أخوك، وكل اللي أنا عملته انهد. خلصت الغسيل، خلصت. تعالوا نخرج وندخل بقى من البرد ده. خلي طبق الغسيل عشان ارمي فيه الغسيل بكره. تعالوا مروان، عملت النسكافيه؟ لسه كده بيسخن. بقول عليه من بدري. بس انا انور النور واقول لكم معلومه على المشي واقفل. مش معلومه مهمه يعني، بس قلت اما ارغي. انا قفلت الراوتر تاني. كل ما اجي افتح النور اقفل لهم الراوتر. كل ما اجي افتح النور حبيبتي والله يا حبيبي بنسى هو الزرار بتاعه انهي زرار. النور فوق. سامحني والله العظيم بنسى. يعني انا دلوقتي صاحبي كان عنده تسلخات في الجيم، تخليني اطلع. معلش حقك عليا. مين ده؟ لا ده انا بصور فيديو. انا عايزه اقول لكم دي الهدوم اللي انا كنت شغاله فيها من الصبح. انا مش عارفه هي باينه ولا مش باينه، بس هي خلاص هي مش عايزه تغسل، هي عايزه تترمي. لونها فاتح بقى وكده بقى وما اقولكوش. تراب بقى على ميه مسحه على مش عارف، مش قادره اوصف لكم. خلاص اقوم اغير. هقول لكم مروان يفضل اليوم كله رايح جاي ليه انا وبابا. تشربوا حاجه يا حبايبي، تشربوا حاجه يا حبايبي، ونفضل كده بقى اليوم كله ونقول له لا يا حبيبي مش عايزين نشرب حاجه. مسافه ما يخرج تشربوا حاجه يا حبايبي، والله العظيم يا حبيب قلبي ما عايزين نشرب حاجه. لحد بقى بصراحه بقى ما خلاص بقى بيسحب علينا بقى الواد. انا بحس انه بياخد نسبه من المطبخ من كتر ما تشربوا حاجه يا حبايبي، او طموحه يشتغل قهوجي، انا مش عارفه يعني. المهم اول ما نقول له ماشي يا مروان بابا هيشرب شاي وانا اشرب انا بحب القهوه، اشرب قهوه او نسكافيه، دول حاجتين انا يعني بحب بشربهم، بس كل مره كل حاجه واحده في اليوم، يعني نسكافيه قهوه. هل المشاريب بالجنه؟ لا طبعا. يعني ممكن كده والله العظيم بننسى ان احنا كنا طالبين منه حاجه. ممكن واحنا خلاص هننام ايه ده احنا كنا طالبين من مروان شاي وقهوه، نندهله مروان فين الشاي والقهوه اللي انت عرفنا بيهم من الصبح، وتشربوا حاجه يا حبايبي، تشربوا حاجه يا حبايبي. يقول لنا ايه والله نسيت. هو بيلم طلبات بس ما بيعملهاش ما شاء الله عليه. يعني انا لما اكون عايزه اشرب حاجه انا والله العظيم ما بقاش عايزه اشرب، ده انا بس بجامله بقول له خلاص اعمل لي، اذا كنت انا ولا باباه ما بنبقاش عايزين فعلا خلاص. فمن كتر الحاحه بنقول له ماشي. هل بقى الحاجه بتيجي ما بتجيش، بس خلاص انا بقى خلاص اللي انا مش عايزه اشرب، بس خلاص عملت حساب ان انا هشرب.
ما بيجيبش حاجه مروان حبيب قلبي من المشاريب. فانا لو عايزه اشرب حاجه فعلا وحرفيا وبجد لازم ابيتها عليه من مروان قبلها بيوم، يعني اعمل الطلب قبلها بيوم عشان الاقيه جالي في الميعاد. ايه يا حبيبي؟ كيس واحد. اجي اللي ساحب. كيس واحد. لا في 2. لا. ليه انت شربت ايه؟ شاي. ماشي، خليهولي ابقى اشربه بكره. اصل هو كان فاضل كيسين نسكافيه، هو بيقول لي كيس واحد، فانا بفتكر بقول ما فيش غير كيس واحد. شرب شاي والله، في الاخر ما شربش نسكافيه محترم. فمروان لازم. كيسين. ايوه ما انا عارفه ان هو في كيسين. واحد انت واحده واحد. ايه ده، هو انت هتشربه؟ ايه؟ مش انت قلت عملت شاي لنفسك؟ ما عملتش حاجه. امم عايزه اقول لكم والله ان الطلب جالي دلوقتي بسرعه عشان خاطر هو هيشرب. هو ما بيجيبش طلبات بسرعه غير لما هو هيكون ليه طلب فيهم. حد عندكم زي ابني بيلم طلباته ما بيعملش؟ انا عندي بقى زيزو مديها طناش مازن، وكل حاجه مش بيعرف يعمل مريح نفسه. ما هو اللي بيعمل عبيط ده بيريح نفسه عشان ما حدش يتعبه ويقول له اعمل لي حاجه. طب والله كان مروان بيروق معايا الشقه وبيساعدني وبيصب لي المواعين وبيملى لي الازايز، بس في يوم وليله ما بقاش يعمل اي حاجه خالص وبقى بيدهول بس. صح يا ميرو؟ عشان ايه؟ الجواهر يا ماما. عشان الجواهر يا ماما، عشان يلعب بابجي. والله ايه؟ بجد لا بقول والله العظيم انا خدت ايدي. بحسب والله العظيم عشان الجواهر ما بقتش تساعدني. لا يا حبيبتي الكلام ده كله كان من قبل. امال ما بتساعدنيش ليه حبيبي؟ ممكن برضه من السبب ده. امك الجواهر اهم من امك يا مروان؟ يعني لو 1000 جوهرة انت، لو مليون ممكن افكر فيها. يا لهوي سمعتوه؟ لو 1000 جوهرة ابقى انا اهم، لو مليون جوهرة هيفكر فيها. طب مش هنزل معاك الامتحانات. هو 10000 جوهرة هاخدها. مش هنزل معاك الامتحانات. انا حافظ زي ما بس. حافظ الطريق؟ ماشي. انا صدعتكم ورغيت كتير على دماغكم، ما يجراش حاجة. باي باي. اشرب بقى النسكافيه، دي مزاج بقى.